السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. هاتي بولة وحطي فيها مية عادية خالص، وهنحط فيها كم معلقة خل كده زي ما انتوا شايفين. تمام. وهاتي كرنباية بيضة بتاعت السلطة. تمام. ونيجي نعمل في الأول الدريسنج. هنحط مايونيز حوالي كوباية، وهحط كوباية زبادي بالشكل ده كده، وهحط معلقتين عسل أبيض. تمام. حط معلقة ملح عشان نعادل الطعم. هقلب بقى كل المكونات دي كده لحد ما تختلط مع بعض، ونسيبها على جنب. نحط بقى لايك للفيديو ونشترك في القناة ونفعل الجرس. اما انا لقيت الدريسنج تقيل فحطيت له شوية حليب. تمام كده. تمام. نبتدي بقى نشوف هنعمل ايه. نركن بقى الطبق ده كده على جنب، ونروح هنعمل السلطة بتاعتنا. معايا كرنبايه كده انا ما غسلتهاش طبعا. نبتدي بقى ايه، ممكن تقطعيها في الكبه، بس انا مبحبهاش في الكبه، هتبقى ايه متفتفته خالص وصغيره. قطعيها احسن بالسكينه كده، بتقدري تتحكمي فيها اكتر وبتبقى طعمها احلى. تمام كده. تمام كده زي الفل. اللي لسه نزل لايك يحط اللايك ويشترك في القناه ويفعل الجرس. تمام كده. تمام. هبتدي بقى ايه، بعد ما قطعتها كده بالطول اجيبها بقى بالعرض كده، واقطع كده زي ما انتوا ايه شايفين. تمام كده زي الفل. النهارده هنعمل مع بعض الكولسلو. الكولسلو اللي كلنا بنروح المطاعم عشان ناكله، وغالي جدا، وبيدوكي شويه قد كده جنب الاكله، مبتلحقيش تشبعي منهم. انا هعملها لك النهارده بطريقه حلوه قوي، وبطريقه نظيفه واحسن من المطاعم كمان. تمام كده. معانا البولة اللي حطينا فيها المية والخل، هنزل بقى كده بالكرنب فيها. تمام. وابتدي اقطع بقية الكرنب بتاعنا بنفس الطريقة اللي قطعت بيها النص الاولاني. تمام كده. خليكم معايا لاخر الفيديو وشوفوا هنعمل السلطة بتاعتنا ازاي. عايزة اقول لكم الكرنب دوت طبعا مفيد جدا، حلو للمناعة، فيتامين ألف، حلو للشعر وللبشرة. تمام. بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين بكل سهولة، ما خدتش معايا وقت، ولا تحطي في الكبة ولا غيره، تستخدمش مواعين كتيرة. تمام كده. وطبعا زي ما انتوا شايفين بنغسلها بالمية والخل، تحسبا لأي فطريات او اي ايه حاجة فيها. تمام كده زي الفل. اللي لسه نازل لايك يحط اللايك. تمام كده. بعد ما حطينا كده الكرنب بتاعنا، هصفيه بقى كويس قوي ونشفه من الميه، واجيب معايا جزرتين كده من المبشره وابشرهم الاتنين كده مع بعض، عشان ايه ما ناخدش وقت برضو زي ما انتوا شايفين كده. تمام. خلاص كده صفينا الكرنب بتاعنا من الميه بتاعته. احط بقى كده في البوله بتاعتي واحط عليه الجزر والدريسنج اللي عملناه في اول الفيديو، هنحطه على السلطه بتاعتنا. ويستحسن قبل ما تاكليها تتحط في التلاجة شويه، حوالي ساعتين كده، عشان بتحسي ان الدريسنج كده ماليها ومتشبع فيها اكتر. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم. متنسونيش في اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، واستنونا في فيديوهات تانية كتيرة، واسيبكم في رعاية الله. احلى واغلى متابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.